هذه الهايلو سولار الترا احدث ساعة ذكية من شركة هايلو، وتجينا مع ميزات روعة مقارنة بالسعر تاعها. من بين الميزات تاعها نظام GPS اللي يعمل عبر ال satellite، يعني باش تحدد الموقع تاعها ما تحتاجش هاتف تاعك. ومن بين الميزات ثاني كاين شاشة AMOLED، راكم رايحين تشوفوها دوك شوية، مع مقاومة ماء بمعدل 5 atmosphères، يعني تقدر تهبط بها حتى ل 35 او 40 متر تحت الماء. وكي نبداو ال unboxing تاعها، غير ما تفتح العلبة يقابلك التصميم صح اذواق، ولكن ساعة الهايلو سولار الترا تقدم لك تصميم عصري للشباب. يجينا ثاني داخل علبة câble magnétique مع الكتالوج تاع الساعة. نولو الساعة تاعنا والتصميم تاعها اللي انا شخصيا عجبني بزاف، فيها كلمة هايلو مطبوعة في ال bracelet هذه، والشاشة تاعها تجي بحجم 1.58 انش مع panel AMOLED، يعني راكو رايحين تلاحظوا من اول تشغيل الجودة تاع ال AMOLED اللي فيها ولا الجودة تاع ال panel. نربطوها بالهاتف عبر تطبيق هايلو فون باش تستفاد من كامل الميزات تاعها. الربط سهل بزاف، تقدر تربطها بالبلوتوث واعطي صلاحيات مثل رسل الاشعارات ولا استقبال المكالمات، يعني انت تحددها كيما تحب. مع اول تشغيل للساعة تاعك راك رايح تلاحظ متعة بصرية. الساعة تاعنا فيها الوان مشبعة واضاءة طالعة بزاف، لو كان زعما نطلعوا في الاضاءة لاقصى حد ممكن راك رايح تشوف في اسوأ ظروف الاضاءة الممكنة، يعني كنت تحط الضوء هكذا في الساعة تاعك وتبقى تشوف. وبالنسبة كي تستعمل الاضاءة طالعة وتخلي خاصية ال always on، الساعة راهي راح تشد لك حوالي 3 ايام. لو كان تطفي هذه الخاصية وتحط الاضاءة فوق النص بشوية راهي راح تكمل لك الاسبوع à l'aise. نجوزو المعالجة تاع الساعة تاعنا ولا النظام تاعها. جاتنا مع نظام سلس بزاف l'équipe، تقدر تقارنه مع ساعات تفوت ال 150 دولار. واقوى ميزة للساعة تاعنا انه تقدر تستعملها كريموت للتصوير، حاجة بين راني نتمسخر l'équipe. فيها بزاف ميزات ما نقدروش نحسبوهم، تقدر تستعملها مثلا في حساب ضغطات القلب تاعك ولا نبضات القلب تاعك، ولا تقدر تحسب بها معدل النوم من deep sleep حتى لل light sleep. تقدر تستعملها كبوصلة، فيها ثاني العاب تقدر تسلي روحك بها، تقدر تفعل منها directement مساعد جوجل، مثلا نقول لها set timer for 5 minutes، وكما راكم تشوفوا راهي بدات تحسب 5 دقائق. تقدر تقولها open يوتيوب، ولا تقدر تقولها make timer، مثلا راك نعسان والتليفون بعيد عليك تقدر تقولها ديري réveil اللي هي make alarm at 5 am ودير لك réveil على 5 تاع الصباح. نجوزو اللبسه تاعها في اليد l'équipe. اللبسه تاعها l'équipe تحسوا فيها واحد الفخامة ما تكونش في الساعات smart، لانه اصلا ماشي الخدمة تاعها، parce que ساعات smart يعني تستفاد من الميزة تاعها. بصح هذه باللون الاسود تاعها مدلها thème ولا حطه تاع ساعات الكلاسيكية. النقاط السلبية تاعها l'équipe، انا بانت لي النقطة السلبية الوحيدة فيها بالك الناس يحسبوها عادي اللي هو السعر. ما الفايلو تطلق لنا الساعات هذو ب 59.99 دولار، يعني الفئة الجديدة ولا الفئة اللي تكون مليحة وتكون فيها l'affaire. الخطرة هذه كانت ب 79.99 دولار، لكن l'équipe تقدروا تستعملوا coupon RTD 012 من علي اكسبريس باينة كي تشروها، الرابط راهو في اول تعليق، وتجيكم السعر تاعها 68.99 دولار، يعني تسيفي حوالي 11 دولار. هذه اللي قدرت عليها l'équipe، هذه كانت المراجعة. بالنسبة لي ساعة تستاهل بينه، بس كاين ساعات يتباعوا ب 150 دولار ما يستاهلوش القيمة هذه ولا بالك مكافئه للقيمة هذه. اللي حاب يشري الساعة هذه يقدر يشريها من الرابط اللي نخليه لكم في الوصف، ونخلي لكم ثاني الكوبون اللي حكينا عليه. اي واحد وصل للنقطة هذه تاع الفيديو نقدر نقول لك يعطيك الصحة. رمضان مبارك، نسيت باه نقولها لكم. صحة فطوركم من اول حتى اخر يوم في رمضان، وصحة عيدكم. نتلاقاو في فيديو الجاي والسلام عليكم. ما تنساش دير j'aime.